تفضل سيد المدير. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكروا مصلحة حقن الدم لمستشفى مدغري، الحضور تاعهم اللي شرفونا بالمديريه العملية اتصالات الجزائر ولاية عين تموشنت. والحمد لله، كما نقولوا لحقنا l'objectif d'atteindre au moins 16 poches ولا 18 poches، 18 poches. ونشكرهم على الوقفة تاعهم معنا، وان شاء الله تكون نقطة امل لمرضانا ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله جميع الشفاء لمرضانا باذن الله.